أستاذة مروة، أنا لو سمحت عايزة حضرتك يعني تسمعيني للآخر. انا سامعاكي، انت على الهوا وانا سامعاكي كويس جدا، اتفضلي. طيب أنا دلوقتي مشكلتي إن أنا متجوزة بقالي 12 سنة. ايوه. كنت أنا وجوزي يعني بيحصل بينا مشاكل امم. زي أي مشاكل عادية. تمام. تمام. فالمهم إيه، عرفت من شهرين كده إن هو عايز يتجوز، امم. وكان راح واتفق ومخلص كل حاجة. فأنا لما عرفت انهارت طبعا، وقال لي لا خلاص انا هرجع في الموضوع وانا مش هعمل كده تاني، وحلف على المصحف ان هو مش هيعمل كده. بعد ما راح واتفق هيرجع؟ هو قال هو قال كده. قال وحلف على المصحف. امم. المهم ايه، راح وقال لي بقى، انا كنت حالتي صعبه جامد. بعدها بقى بشهرين فوجئت بقى ايه ان هو اتجوز. كنا بقى كويسين وقلنا لو في اي تقصير في اي حاجه هنرجع. تمام. وبعدين فوجئت ان هو جالي تليفون تاني يوم، راح وقفل تليفونه وبات بره البيت، وتاني يوم رن وقال لي انا اتجوزت يا جماعه. هو اللي رن وقالك؟ لا، رن على حد تبعي. اه. طبعا انا انهارت ومشيت من البيت، رحت قعدت عند والدتي وسبت الاولاد في البيت. وراح هو حضرته بقى ايه، قضى شهر عسل وبعدين رجع. وسبتي اولادك في البيت لوحدهم؟ كانت مع مامته. كانت مع مامته. كنت حالتي ان طبعا ايه، كانت حالتك صعبه. المهم رحت وبعت لنا بعد شهر كده، بدأ بقى ايه يبعت لنا ناس وكده واللي هي عايزاه. فانا طبعا مش قادره ان انا ارجع البيت تاني. قلت لهم يا جماعه انا مش هقدر ان انا ارجع، انا كنت واقفه مصممه ان انا اتطلق، وكله بقى انت عارفه احنا في ارياف، لا عايشه عشان الاولاد وكده. المهم رحت اجرت بره، قلت لهم مش هرجع البيت تاني، مع العلم ان الناس بتلومني ان انت ازاي يبقى عندك بيت ملك وقاعده في ايجار. يعني انت رجعتي له بس هترجعي بره، هتأجري بره؟ رجعت. لان هو جايب العروسه الجديده في نفس البيت؟ لا ما جابهاش. ما هو مأجر لها في مكان تاني. بس انا تعبانه انا حاليا. يعني ايه، كل ما بقول لا عشان الاولاد وهستحمل وهصبر، برجع تاني نفسيتي متدمره، وكل شويه اقول له طلقني طلقني. يقول لي انت لو انا مش بايعه عليكم ما كنتش اجرت لك بره وانا عندي بيت. يعني انت اكتشفتي ان الوجع ملوش علاقه بالمكان؟ انت كنت عايشه في شقتك او اجرتي بره، انت لسه موجوعه قوي. وازاي هو يحلف وازاي؟ بس احنا كنا كويسين في الشهرين اللي هو رجع فيهم، خلاص احنا بدأت الحياة جميلة بينا وما كانش في اي حاجة. قلت له لو شايف ان انا بعزتك او ان انا مقصرة في حاجة، لا انا هرجع. انت بذلتي مجهود كبير في الشهرين دول عشان ترضيه. بس ازاي يحلف على المصحف ويقول لي انا مش هعمل وهو مرتب كل حاجة؟ تخيلي الموقف اللي انا فيه. انا النهاردة تعبانة، انا مش عارفة. مع العلم ان هو قال لي، هو حاليا بقاله 5 شهور، مع العلم ان هو قال لي روحي لها وقولي لها عشان ترضى ان هي تفركش الموضوع. انت ازاي يعني؟ جيت على كرامتي قوي وقابله النهارده عشان خاطر ال3 اطفال ان انا استحمل واعيش، لكن حاسه اني تعبانه مش قادره اكمل. وخاصه حاسه هو بيقول لي ايه شويه وهرجع في الموضوع، وحاسه ان النهارده هو بيروح وهو مبسوط، مش ان هو زعلان ان هو بيروح كده. منتظم بينك وبينها، بيجي لك وبيروح لها ولا مقسم الليالي دلوقتي. بس لما بيجي وانا حاسه ان هو جاي لاولاده من بيت تاني، حالتي صعبه قوي، نفسيتي متدمره، وكله لا عايشه عشان خاطر اولادك. انا مش عارفه اعمل ايه، انا تعبانه نفسيا متدمره. وهو يعني دلوقتي يقول لي لا عادي. حاسه ان هو بقى ايه يعني، ازاي يعني انت اتورطت وازاي؟ لا انا عملت كده عشان الناس وعشان الكلام وعشان اولادي، ما حدش يجي فيهم من الايام ويقول لهم باباكم ده دخل البيت وما كانش قد كلمته. قلت له مش غلط ان انت ترجع عشان خاطر اولادك. رحت البيت اتفقت، بس مش عادي، كلنا بنغلط. مش غلط. انت عارفه ان هو ما بيقولش الحقيقه، وان ما فيش حد بيتغصب على حاجه، وكل شيء عمله بارادته. عشان بس انا بكون صريحه معاكي، عشان ما تضحكيش انت على نفسك وتفتكري ان القصه كلها في قصه هو ما حبش يرجع في كلامه. لا، الموضوع مش كده. هو عامل ده بارادته، بمنتهى الاراده منه، مقتنع تمام الاقتناع، فمشي كل الخطوات وحب كمان يعرفكم، عشان بس نحط كل حاجه في حتتها المظبوطه وفي مكانها المظبوط. ما نقولش بقى هو قصته كلها ان هو مش عايز كان يطلع عيل. طب انا اعمل ايه؟ تعملي ايه؟ بصي يا حبيبتي، اللي هو عمله
مش حرام، وكلنا عارفين انه مش حرام. هو طبق شرع الله، وانت بتقولي هو بيعدل بينا وكويس، وانت عندك 3 ولاد. المصلحه والكلام العقل، كلام العقل يقول انك تستحملي. انا بكلمك بالعقل، ما هو كل حاجه ليها شقين، عقل وقلب. العقل بيقول تستحملي وتكملي، والوجع لسه كبير عشان الموضوع لسه جديد. الايام هتداوي الوجع وهتخلي الالم ده يبتدي يعني الجرح يلم واحده واحده، هتبتدي تتاقلمي. الموضوع صعب وفي غيره، وانت شكلك بتحبيه وصوتك باين قد ايه انت متازمه، بس الوقت كفيل. طبعا، بس هو دايما بيضحك عليا، دايما يقول لي انا بحبكم وانتوا اغلى حاجه عندي. هو ما بيضحكش عليكم، هو ما بيضحكش عليكم، هو فعلا بيحبك وبيحب ولاده وما يقدرش يستغنى عنك، ولو عايز يبيع كان باع، ولو كان عايز يفرط كان فرط. هو فعلا صادق لما بيقول انه بيحبكم، وهو لما عمل بيت جديد مش معنى انه بيكرهكم، والراجل لما بيروح يتجوز على مراته مش معناه انه بيكره مراته، هو فعلا بيحبها، ولما بيحلف لها هو بيكون صادق. بس الراجل ربنا جعل غريزته كده، يقدر يستوعب اكتر من ست في حياته ويبقى مستمتع بده، فده مش معناه انه بيكذب عليكي. وانا ما احبكيش تخربي بيتك، وما احبكيش تستسلمي للوهم اللي انت فيه، فكره انا هموت وانا متدمره وتدمري العيال، ال3 عيال اللي مالهمش ذنب. الوقت كفيل يداويكي، والوقت كفيل يداوي اللي حصل، ده كلام العقل. لكن في الاخر لو انت حاسه ان كل يوم في عذاب وانك انت ممكن يجرالك حاجه، لا، اشتري نفسك. لكن انا شايفه انك استحملي، ادي لنفسك فرصه، الوقت كفيل يداوي كل شيء. كملي عشان الولاد، ودي مش تضحيه على فكره، سهله، ومش حاجه بقولك بيها ان انت كده تبقي بني ادمه استسلمتي وضعيفه، بالعكس، منتهى القوه انك تنجي ولادك، منتهى القوه انك تبقي عايزه ولادك احسن عيال في الدنيا، وتبقي عايزاهم يتهنوا بابوهم وما يبعدوش عنه. دي قوه كبيره جدا، وان شاء الله تكوني ست قويه وتحققي ده عشان الولاد يتربوا كويسين. فكملي، وباذن الله ربنا هيعينك، وكل وجع بتتوجعيه في القصه دي ربنا هيكرمك بيه وهيرفع من قدرك وهيبشرك باذن الله بكل خير. بس كملي عشان خاطر الولاد.